السلام عليكم. سعيدة بتجديد اللقاء معكم مرة أخرى، دائما في إطار محاربة الملل اللي كنحسوا به في هذه الفترة هذه، ودائما في إطار ما حدك في الدار كاين ما يدار. والفيديو ديال اليوم هو تتمة للفيديو السابق، حيت كيف سبق لي وذكرت في الفيديو اللي فات هو ان هذاك الديكور اللي انا صاوبته فغادي نستعملو كسوبور اولا كحامل لواحد الشميعات اللي في هذا الفيديو هادي غادي نوريكم الطريقه ديال التزيين ديالهم. يعني انا غادي نخدم معكم وحده ونوريكم الطريقه كيفاش، ومن بعد فاش غادي نكملهم كاملين غادي نوريكم الديكور النهائي ديالهم اولا الشكل النهائي ديالهم. ف باش تعرفوا الخطوات اللي غادي نتبعهم باش نديكوري انا هاد الشميعات هادو، وكذلك تعرفوا يعني المسائل اللي انا غادي نخدمهم في التزيين. ما عليكم الا تتابعوا الفيديو. اذا هنايا عندنا هاد الشمعه هادي اللي غادي نخدموها، يعني اللي غادي نديكوريوها. فباش نديكوري انا هاد الشمعه هادي غادي نحتاج غوبون في هاد لا كولور هادي، في لا كولور توركواز، ووريقات بحال هكا ديال الثوب. هاد الوريقه هادي مهم خديتها قطعتها من واحد العرش نتاع لي فلور، وهاد لي فلور هادو كناخذوهم من عند اللي كيستعمل عند اللي كيبيعوا لي فلور نتاع لي ديكوراسيون، ولا من عند اللي كيكونوا مختصين بتزيين السيارات. على اي انا ما غاديش ندخل في هاد المتاهه هادي باش ما نتسماش كندير اشهار ولا شي حاجه. واللي مهتمه وبغات تعرف منين كناخذ هاد الشيء، ما عليها الا تواصل معايا في الخاص على الحساب ديالي فيسبوك، وديك الساعات انا نقول ليها بالضبط يعني منين كناخذهم، ماشي مشكل. بالاضافه لهاد الوريقات هادو غادي نحتاج هكا دي بيرل في لا ميم كولور، في لا كولور توركواز. هاد الحجيرات هادو اللي كنستعملوهم، هاد الحجرات هادو اللي كنستعملوهم في التنبات ديال الباسي ولا ديال التكاشط. وبطبيعه الحال عقيقات ولا دي توبي اللي غادي نزيدوهم هكا من الفوق كوم توش فينال وصافي. دونك نبداو نخدموا على بركه الله. فانا هنا خديت العبار ديال الغوبون ديالي شحال غادي يكون فيه، يعني انا ديجا مقطعه هادو على نفس القياس. غادي نقطع واحد اخر، فوالا. وبيان سور كنحرقوهم باش ما كيتنسلوش. وباش نلصقوهم غادي نحتاجو كيما العاده لا كولا بيستولي، هي باش غادي نثبتو السينتا على الشمع ديالنا. غير هو في الخدمه ديال لي بوجي ما خصناش نخليو لاكول تسخن بزاف، لان الشمع كيذوب بالسخونيه بيان سور. الوغ خص لاكول تكون شويه بارده، يعني ما نخليوش البيستولي يسخن بزايد. فوالا، ونبداو نثبتوهم بهذا الشكل هذا.
فوالا. فوالا. دونك من بعد ما كنلصقوها فهي كتجي بهذا الشكل هذا، وندوزو باش نلصقو هاد لابارتي هادي الفوقانيه. دونك انا من بعد ما غادي نلصقها غنرجع نكمل معكم الخطوات المواليه. الوغ هنايا من بعد ما كملت التلصاق ديال الغوبون في لابارتي الفوقانيه ديال لابوجي، جبت هاد الورقه هادي وثبتها هنايا من الفوق بلا كول، ثبتها في الراس ديالها في هاد القنيت هذا، باش غادي نلصقها هكا مايله بهذه الطريقه. دونك غادي نولي نزيد لها شويه ديال لاكول في هاد لي كوتي هادو باش تبقى مسرحه، يعني ما توليش تجمع. و بيان سور غادي نزيد نثبتها من هنايا من التحت بلاكول. الوغ هنايا من بعد ما لصقنا هاد الورقه هادي بهاد الطريقه هكا مايله، غادي نجيب هاد الحجيره هادي وغادي نحاول نلصقها هكا في لو سونتر. من بعد ما لصقنا هاد الحجيره غادي نجيب دي توبي في لا ميم كولور وغادي ندورهم عليها باش نشكل وريضه. دونك فوالا جا الشكل النهائي، يعني جات هذا هو الشكل النهائي ديال الشمعه. وبالنسبه للشمعه الثانيه حتى هي غادي نديكوريها بنفس الطريقه، يعني غادي تجي اختها غيجيو تويميات باش تنزل وحده وحده وحده.
وكتبقى المساله مساله يعني مساله افكار وذوق، يعني ماشي بالضروره تصاوبوا اخت هذه اختها، يعني انا عطيتكم فقط الفكره وانتم كيبقى لكم الاختيار في طريقه التزيين. يعني اللي عجبتها الفكره فغيبقى لها هي تبتكر الطريقه باش غادي تزين الشموع اللي عندها. وماشي ضروري اننا نخرجوا نشريو الشمع ولا شي حاجه، فهاد الشمعات هادو راه كانوا ديجا عندي في الدار، و يعني بداو يقداموا شويه، ما بقى فيهم لا يعني تم اللون ديالهم الاصلي بهات، لونهم كان في هذا الغوز هذا، واللون الاصلي ديالهم بهات، يعني ما بقاش عاطي كيما الاول، وما كنستخدموهمش يعني ديجا ما كنشعلوهم ما والو. قلت علاش لا ما نخدمش بهم شي حاجه. صبغتهم بصباغه بيضاء، صباغه غير ديال الحيط عاديه اللي كناخذوا اللي كنصبغوا بها الحيوط، هي باش صبغتهم غير هي للافاده. راه الشمعه الا مشيتو حتى صبغتوها ما بقاتش صالحه للشعيل، يعني ما توليوش تشعلوها. انا ما صبغتهم حتى عرفت راسي ما غنوليش نستعملهم، ما غنوليش نشعلهم، واصلا من الديبار ما كناش كنشعلوهم في الدار. وهي في جميع الاحوال كاع الشمع اللي كيديكورا هكا ما كيبقاش صالح للشعيل في مره، يعني من الا عندك هكا شي شمعه في الدار ما كتستعمليهاش، ما كتشعليهاش، ما خدامه، يعني ما كتعطليش عليها هكا مره ولا شي حاجه. فماشي مشكل واخا ديكوريها. اما الا كانت عندك هكا شي شمعه زوينه عزيزه عليك فيها شي ريحه زوينه ولا كتشعليها مره فما ما ننصحكش انك ديكوريها، لان اون فوا الشمع كيف قلت كيديكورا ما كيبقاش صالح انه يشعل مره اخرى. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى الفكره ديال اليوم تكون راقتكم ونالت اعجابكم. وقبل ما نودعكم فانا كنبغي نشكركم على الرسائل ديالكم اللي توصلت بها على الخاص، وكذلك التشجيعات ديالكم. هي صراحة رسائل مشجعة وكلمات تثلج الصدر، يعني كتخليني نحس ان هذيك الخدمه اللي درتها كامله ما مشاتش باطل، ولقات استحسان. وبين قوسين في هذاك الفيديو رغم انه كان طويل شويه الا ان الخدمه ديال هذاك الديكور خدات مني وقت اطول من هذاك الشيء اللي شفتوه. فانا كنت كنصور لكم غير الخطوه الاولى، وتما باقي كنكملوا يعني كنكملوا خلف الكاميرا حتى كنسالي اللمسه كامله عاد باش كنوريكم الشكل ديالها النهائي، غير باش ما نطولش عليكم الفيديو. يعني هو كياخذ الوقت بزاف وفيه خدمه كثيره، لكن اللهم لك الحمد، يعني التشجيعات ديالكم خلاتني نحس ان هذاك التعب كله ما مشاش باطل، ولقى استحسان ديالكم. كذلك غنبغي نجاوب بعض الفتيات اللي طرحوا عليا واحد السؤال، واللي سولوني واش كندير الفيتراي. هو كندير الفيتراي، لكن حاليا يعني انا كنعتذر حاليا ما غيمكنليش نصور لكم شي فيديو على الفيتراي ولا نخدم شي حاجه ديال الفيتراي ونصور لها لكم، لان حاليا ما عنديش الزاج متوفر في الدار. ان شاء الله من بعد ما يفرجها سيدي ربي نتقدى الدجاج وندير لكم هكا فيديو اللي كيخص هذا الفن هذا، ونعطيكم فكره حتى على نوع الصباغه اللي كنستعملوها ولا الكوتا او لا هذاك التخاسور اللي كان نرسموا به الحواف ديال الرشمه. ان شاء الله هادشي كله ندير لكم فيديو خاص عليه من بعد ان شاء الله ما تفوت هذه الازمه هذه على خير وبخير. السؤال ديالكم جا ضمن يعني جا انطلاقا من هذا الطابلو هذا اللي هو سولتوني على واش خدمته. هو الصراحه راه واخا كندير الفيتراي، هذا الطابلو هذا انا ما خدمتوش ما صاوبتوش يعني بيدي، هو هديه وتذكار وعزيز عليا، ومن نهار توصلت به وهو منزل في هذا القنت، يعني
حطيته في هذا القنيت هذا وما كتبدلوش بلاصتو. داكشي علاش كيبان في لي فيديو بزاف، لان هاد لو كوان هذا هو اللي كنخدم فيه انا وهو اللي كيصلح لي للتصوير. نقطه اخرى سولوني عليها مجموعه ديال الناس، وصراحه هما اناث وذكور اللي بعثوا لي رسائل كيسولوا فيها على شنو كنت طالقه كنسمع في هذاك الفيديو اللي فات. هذيك الفيديو اللي فات كنت مخدمه السلسله ديال الامدح الجبليه من اداء المنشد محمد سعيد الاشهب. يعني ما عليكم الا تدخلوا اليوتيوب وتكتبوا في هذاك لونغلي دو ريشيرش المنشد محمد سعيد الاشهب، وغادي يخرجوا لكم مجموعه ديال يعني ديال الامداح ديالو. وإلا كانت مازال عندكم تساؤلات اخرى فما ترددوش، ما عليكم الا ترسلوا لي في الخاص او لا تخليو لي التعليقات. فراه واخا ما كنجاوبش سور بلاص، يعني كنقرا الاسئله وكنطالع عليهم، واخا ما كنجاوبش في البلاصه راه يعني غنجاوبكم من بعد، فكونوا هانيين كما درت في هذا الفيديو. فانا خديت الاسئله اللي جاوني بكثره وانا جاوبتكم عليهم. اذا ان شاء الله ميعادنا كيتجدد في فيديو اخرى ان شاء الله مع فكره جديده ان شاء الله. الى هناك استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وكما العاده صبر جميل والله المستعان. القاكم بالف خير.